السلام عليكم كاملين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. حنا اليوم كنتواجدوا في لا فيل دو بروج. هاد لا فيل اللي تري تري جولي اي سي بارمي لي فيل لي بلو فيزيتي هنا في بلجيكا ان باراليل مع بروكسل. و لا فيل اللي كومباري انفان كتشبه شويه لفينيز، حيت فيها مناظر زوينين وبزاف ديال لي كانو. خليكم معايا غادي نشوفوا لا فيل انصامبل وسيغمون غادي تعجبكم. Et voilà, on va commencer le tour ديالنا à partir من هاد le lac. كيف ما كتشوفوا معايا la vue elle est magnifique. هاد le lac il est juste le Bruges, il faut impérativement le voir. سميتو le lac d'amour. كيف ما كتشوفوا معايا la vue elle est magnifique et vous avez la possibilité باش ديروا de très belles photos ici. فوالا بروج واحد المدينة صغيرة تقدروا تسراوها بريسك كاملة، انفان كاملة في اون جورني. Du coup, si jamais vous êtes à Bruxelles, تقدروا تجيو في نهار لبروج pour passer la journée ou après كترجعوا. De toute manière راه ما بعيداش على بروكسل بزاف، تقريبا enfin ما كاملاش 100 كيلومتر، وتقدروا تجيوها في train également. هذا سي لو بeffroi، اون غراند تور اللي كاينه في لا غراند بلاس ديال بروج. حنا غادي ندخلوا باش نديرو ان بيتي تور. كيف ما كتشوفوا معايا لا تور راها كبيره وغزاله وتقدروا تطلعوا لها حتى الفوق، مي il faut impérativement réserver d'avance. دوماج ما قدرناش نطلعوا ليها حيت ما درناش لا ريزيرفاسيون. وهذه سي لا غراند بلاس ديال بروج. كيف ما كتشوفوا une très grande place. Vous avez la possibilité également باش تاخذوا des calèches pour faire le tour de la ville. Mais moi je préfère نتمشى شويه parce que الجو زوين وتقدروا تشوفوا beaucoup plus de détails. في هاد الزنقه هذه تلاقينا واحد السيد qui a fait le tour ديال لو موند ا فيلو. ها هو كيشوفوا عنده الناس كيسولوه كومون سي باسي و لو ديبار ديالو. فوالا و ابري كملنا حنايا لو تور ديالنا ديال لا فيل. بقاو معايا راه باقي با مال دو شوز ا فوار. Bruges est une très ancienne ville, راها تبنات في le 9e siècle, où elle fait partie du patrimoine, enfin du patrimoine mondial de l'UNESCO. Vu les monuments ديالها و une fois كتدوروا في les rues, les petites rues ديالها كتلقاو pas mal de statues. بحال هذه كيف ما كتشوفوا معايا سي لا ستاتيو كي ريبريزونت لامور هنا في بروج. اي كيف ما قلت لكم او ديبار راه كتشبه فينيز، اي اللي كيسميوها سي لا فينيز ديال لو نور. حنا رجعنا عاوتاني لا غراند بلاس باسكو جو فولي vous montrer واحد l'église زوينه. une fois sur place il faut la visiter. خليكم معايا حنا غادي ندخلوا كاملين pour voir ce qui est dedans.
و à part les calèches كتقدروا ديروا دورة également في ديال la ville في هاد les zodiacs. وحنا كندورو لقينا هاد لو مارشي اللي فيه دي فوندور ديال لا فيل كيبيعوا داكشي اللي كيصايبوه بيديهم. انا جادور تو سكي مانيوال كو سا سوا دي جوي كيف ما كتشوفوا، سينون دي سوفونير اللي كتديروا معكم باش تفكروا لا فيل. مي جو سوي سيغ سيغتان بان هاد لا فيل ما غاديش نساوها بيسكو elle est très très belle و et je suis sûre également بانها غادي تعجبكم. الناس اللي كيعجبهم لو شوكولا vous allez adorer هاد لو ماغازان. كيف ما كتشوفوا معايا هاد لي زارتيكل كاملين راهم بالشوكولا، وكيف ما كتعرفوا لا بلجيك راهم معروفه بلو شوكولا. Du coup, vous allez adorer les magasins ديالهم ainsi que les présentations qui sont chic et pour moi c'est très très beau. خليكم معايا، احنا غادي نديرو ان بتي تور في المغازان كامل. Encore une fois, حنا رجعنا لا غراند بلاس باش نوريكم لوتر بارتي ونديرو فيها ان بتي تور كامله. هادو سو سون دي ميني بوس توريستيك بحالهم بحال لي كاليش، تقدروا ديروا تاخدوهم pour faire un petit tour ديال لا فيل. Et on continue notre tour de la petite place اللي جات entourée de cafés et restaurants. Si jamais عييتوا تقدروا تجلسوا هنايا. La vue également elle est magnifique. Encore une autre place avec des statues qui sont originales كيف ما كتشوفوا معايا et des cafés avec une vue qui est très agréable. وهاد البلاصه هذه هي فين كيكونوا لي كاليش. سي جامي بغيتو تاخدوا شي واحد pour faire un tour de la ville من هنا كيديروا الديبار. Et voilà, nous avons terminé le tour de la ville de Bruges. نتمنى هاد لا فيزيت تكون عجبتكم كيف ما عجبتني، ونتمنى نشوفكم في la prochaine vidéo ان شاء الله. السلام عليكم.